انا فهمت السؤال اللي بعد مثلا كل أفرحنا هو حاسس بينا كل لحظة في عمرنا. دقي دقي يا أجراس النهاردة عيد يا زودانا في أرضنا وخلى القلب سعيد. فرحوا بلدنا بالبركة وترنم واملأ أراضينا املأ أراضينا نور بدلت كنوز ثانية. ملاك دعونا محمية بالبركة أراضينا بنورك بدلت كنوز ثانية. وبلدنا تكون بعودك محمية بالبركة مزارعنا تعليك وبلدنا تكون نورك. يا ماي بنانا وبعد كده بنانا وبعدين بنانا كوكو باوا بنانا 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 كوكو باوا باوا ايه يا ابونا كل بنات تاني بنانا يلا بنانا على الشجرة كده بترجع كوكو باو بنانا كوكو باو ثلاثة كلمات كده باور كده وده على باور فاميلي ماشي يلا بينا نعمل كده دلوقتي يلا يا فادي معاك يلا اوعى يلا انا دلوقتي اغني كنت تعبان قوي من المدينة دي يا زي السجن من الأزمان مش عارف ازاي نعيش فيها مشاكل كثيرة وافكار إلى كمان أحسن نتفرج على الأشجار ونقعد عليها ونعمل يلا بينا نمشي فوق الأشجار
ولا نركب الباص وفي محل ملابس جاكيتا من الأوراق ومن الأشجار نرمي البنانا على رأس الخروف ده الخروف والحمار ده الحمار والحصان ده ونعمل كلنا الناس ايوه ايوه بقى الشاطر بطرس خلي بالك نفسي أعيش لك